بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم عندنا مقطع جديد، والمقطع راح يكون بخصوص ماكينة اللحام ومحاولة لتظبيط اللحام. وليت قبل ما نبدأ المقطع نضيف الإثناء وانستغرام ونقول بسم الله. الآن راح نبدأ نشرح عن الأشياء هذه، وراح نذكرها كلها وبعدين راح نتعمق فيها واحدة واحدة. أول شيء معانا ماكينة اللحام من نوع ماكينة اللحام القوس الكهربائي بالإنجليزي آرك. وعندنا قناع، تمام، وعندنا أسياخ اللحام، قفازات، وسلك التعريض. أنا راح أوريكم إياه. سلك التعريض، ونحتاج حديد عشان نتعلم عليها، والسلك حق اللحام، مقبض اللحام يعني. أيضا راح نحتاج أسلاك عشان نوصلها مع الجهاز ويصير نقدر نلحم. هذه مواصفات الجهاز اللي يسأل. تقريبا ما هي أفضل مواصفات ولا هي أسوأ مواصفات، يعتبر جهاز جيد جدا ما بين الأجهزة كلها. بصراحة ولا أعرف سعره لأنه الجهاز جاني هدية. بس اللي عجبني فيه في الجهاز انه في ميزة الحماية ضد التسخين، في حال اذا سخن راح يفصل الجهاز تلقائيا. بس كمان المشكلة اللي في الجهاز انه جاء بدون اي قطع، يعني بدون يد اللحام ولا يد التعريض ولا اسلاك ولا اي شيء، اللهم جانب القطعة النحاسية من قطعتين النحاسية فقط. فتقريبا تكلفة الاغراض هذه، اليد والمقابض وزي كذا، هذه تقريبا 150 ريال 200 ريال. طريقة توصيله راح تكبس الليات هذه الوصلات النحاسية، ونفس الشيء من أطراف اليد، تمام. وبعدها خلاص راح نقدر نستخدم الجهاز. وحاول لا تاخذ لي مرة طويل، خذه يعني بشكل متوسط، وخليه كمان يكون شوية نوع متين، لا تاخذ شيء نحيف. هذا علبة سياخ لحام، والله أعلم إنها كانت ب20 ريال، فيها حبات يعني مرة كثير، لكن ما أذكر كم سعرها بالضبط، لكن ما هي غالية. ببعض المحلات تبيع بالحبة، تديك سيخ سيخين شيء زي كذا. وعندنا هذه القفازات، في قفازات حمراء أفضل منها، لكن هذه ما زالت جيدة جدا، لكن ما عجبتني مرة. بتحصل رابطها تحت صندوق الوصف. والقناع هو أهم شيء واللي لازم يتوفر معاك أثناء الشغل في ماكينة اللحام. هذا شكل القناع، ما اهتم بصراحة بالجماجم أكثر من الميزات اللي فيه. الميزة اللي فيه إنه هذا قناع إلكتروني، تمام. في نظارات عادية لكن مشكلتها تبقى سوداء طوال الوقت، فقبل ما تلحم راح تواجه صعوبة فين المكان اللي بتلحم فيه. لما تلحم تبدأ توضح لك. هذه ميزتها، قبل ما تلحم الرؤية يعني صافية واضحة، من تبدأ تلحم تقلب شاشة سوداء. فزي تقول فيها جهاز استشعار، ما أعرف صراحة إيش الطريقة المستخدمة، لكن ميزة جدا جدا ممتازة. والحلو فيه إنه يغطي كامل الوجه. هذا النظارة العادية م10 ريال، لكن يعني ما أشوفها مرة ممتازة لأنها تبقى سوداء، يعني رؤية مرة غامقة. لين ما تبدأ تلحم راح تقدر تشوف شوية يعني. كده راح نبدأ تجربة لحام خفيفة. أنا قد جربت ألحم، لكن هذا المقطع يعني إيش، زي تقول بس نلحم أي شيء معاكم خرابيط لما نتعلم ونبدأ نلحم أشياء يعني، ونتطور شوية في الموضوع. هذا شيء من الأشياء اللي بلحمها. عندي هنا السنة حقت الكبوت مكسورة، فإنها باليلا ماسكة على البركة. فإن شاء الله إذا تعلمنا لحام نبدأ نشتغل عليه، لكن مو حلو إنك تشتغل عليها على طول وتكون غشيم وتلحمها أي شيء. بعد تشبيك الجهاز الكهرباء راح نبدأ نتعلم كيف نشغل. عندك هنا إيش، إمبيرات. إيش فائدة الإمبيرات هذه حسب فهمي للآن؟ إنه مثلا تستخدم سيخ لحام صغير، تمام، ما يحتاج تستخدم 7. فراح تستخدم مثلا على 2 3 4. يختلف من سيخ لحام وحسب احترافيتك في التلحيم وحسب الشغل اللي بتسويه. يعني ممكن مرات بتذوب ما تبى تلحم، فتستخدم امبير جدا عالي عشان تقص الشيء اللي تبغاه. انا عن نفسي راح احطه الحين على 4 و5. وبعد كذا ما شغلت الجهاز راح تروح على القطعة اللي بتلحمها، وراح تحط عليها سلك التعريض. بدون سلك التعريض ما راح تلحم اي شيء، ما راح تقدر. وتوقع في حال انك استخدمت الجهاز هذا على السيارة لازم تفصل اصبع البطارية، لانه هو سالب وموجب وممكن يسوي التماس. عدل الاحتياط اللي متأكد من هذه المعلومة يا ليت تفيدنا في التعليقات. بعدها راح نيجي ليد اللحام، راح ناخذ سيخ اللحام، تمام، راح نحطه كذا الوضعية اللي تناسبك، 60 مستقيمة عمودية، الوضعية اللي تشوفها مناسبة لك. قبل ما نبدأ اللحام راح اشرح لكم ميزة القناع الإلكتروني هذا. ان شاء الله يوضح معاكم. تلاقي الشاشة ايش تعتم، شوفوا عتبت من تلحم تعتم. هذه ميزتها. اللي يسأل من فين اخذت النظارة هذه، راح تحصلوا رابط المنتج في صندوق الوصف. ويلا الآن راح نبدأ في اللحام، وإن شاء الله ما تكون مقدمة طويلة، لكن بحاول أختصر الموضوع بقدر الإمكان، لأن الموضوع مو مرة صعب،
لكن يحتاج له ممارسة بس. هذه نبذة عن أول تلحيمات أنا سويتها، ولله الحمد نتائج جيدة جدا. هذه جدا ممتازة، يعني على إني مبتدئ وأول تجربة شايفها جدا ممتازة. في ولله الحمد يعني تلحيمات كثيرة ضبطتها، فلا تشوف ان الشغلة مرة صعبة، لكن بس مارس وخليك مروق، ولا تجرب على اشياء تخاف انك تخربها. خذ لك اي حديدة زي كذا من محل حدادة وجرب لخبط فيها لين خلاص تحس انك تعلمت. روح جرب على اشياء بسيطة ثم اكبر اكبر. في حال مرة تطورت راح خلاص ابدأ اسوي اشياء جدا كثيرة بنفسي، افصل حاجات بسيطة، الحم الكبوت القاعدة حقته، افصل غرفة فلتر الى اخره. اشياء جدا جدا كثيرة. في اللحام شيء مرة كويس صراحة اذا تعلمته. اول خطوة راح نسويها راح نستخدم سيخ اللحام، تمام، ونحط الامبير المناسب. كيف نعرف الامبير المناسب؟ مرات لما تيجي بتلحم اذا كان الامبير مرة منخفض تحس انه ما حيسوي معاك اي شيء، اذا كان مرة مرتفع حتلاقيه يسيح زي كذا. النصيحة اللي بعدها ما يكون لحامك كذا خط واحد حسب زي كذا، لا لازم تكون بعيد سنتي واحد عن الحديد، هذه بحسب تجربتي. فتروح وترجع تروح وترجع تروح وترجع، ما ينفع تسوي كذا كذا خط كذا كأنك تمشي كذا، لا ما ينفع، تكون زي كذا. عاد مع الوقت راح نتمرس ان شاء الله ونطلع لحام جدا ممتاز. هنقول بسم الله. انا خلصت لحام هذه تمام، لانه الامبير شوية عالي وانا سرعتي بطيئة شوية. انفتح اللحام يعني ذاب زي ما تقول، يعني لو اخلي الامبير 7 كان تلاقيه على طول يسيح. شباب لا تعتبروا هذه حلقة مرة حقت شرح، اعتبروها تجارب يعني مشاركة تجربة بس. ان شاء الله كذا بعد كم حلقة لما نتمرن زيادة راح ابدأ اديكم نصايح من تجارب وزي كذا. كذا شوفوا الحمد قفلتها. يعني جيد جدا. الآن في شيء مهم لازم تتعلموه، انه لما تلحم وبتعيد لحام فوق شيء لازم تكسر الكربون، لانه هنا هذا اللحام يكون كربون فوق اللحام. الآن راح افهمكم يعني ايش اقصد. يعني زي هذا اللحام دحين خلصناه تمام، نقول بنلحم فوق ثاني، نكسره لين يصير كذا فضي لامع يعني زي كذا، فبعدين راح نلحم فوق ثاني. هذا هو المقصد، لانه لما تلحم فوق الكربون ما يمسك، لانه زي هذا اللحام، هذا اللحام مغطى بكربون. لو ما كان مغطى بكربون وكانت القطعة شوية خربانة ومطعوجة ولا تخزينها سيء ما راح تلحم معك زي الناس. هذه النصيحة كمان حطها في بالك. يعني تشتري من محل حاول يكون تخزينه زي الناس، يعني ما تاخذ واحدة معدومة تاخذ كرتون تعبان، لا خذ شيء نظيف زي كذا. كذا بعد التكسير بعدين حاول كل فترة وفترة تشيك على حرارة السلك، ولما تستخدم توصيلات استخدم توصيلات أصلية الله يرضى عليك عشان لا نحرق. هذه التوصيلة كانت معايا ومرة سخنت، يعني هي ما خربت لكن سخنت بزيادة. راح نبدأ نلحم خطوط مستقيمة. واو والله شايفه ممتاز جدا، يعني جيد جدا صراحة. شفت كيف بعد ما خفضت الامبير ما صار يسيح زي كذا؟ فشفتوا تعلموا من هذا الشيء، يعني لا تزود مرة الامبير ولا تنقص مرة. لو زودته بس تحط شوية كذا راح يسيح معاك الحديد، اذا نقصت مرة راح يكون اللحام ممكن ما يلحم معاك. اما اذا خليته شيء متوسط فراح يكون تمام. نجرب تجربة ثانية لكن بنخلي اللحام كثيف، هذا طالع خفيف مرة، راح نبطئ يدنا شوي عشان يطلع يعني لحام دبة.
شوفوا بعد التكسير ما شاء الله تبارك الله مرة طالعة جيدة. بس أنا قاعد أحاول إني أخليها أكبر، ما أنا عارف كيف أضبطها تكون أكبر. قاعد أحاول أسوي الحركة الدائرية كيف ما تضبط معي، ما أدري ليش. أنا قاعد أسوي طول، أرجع وأقدم أرجع وأقدم، وأخلي مسافة للسيخ شوية فوق يعني. أنا قلبت الحديدة وراح أبدأ أحاول ألحم هذه بطريقة جدا ممتازة. كذا بعد ما لحمت التلحيم صراحة في لما أوصل مثلا شيء مع بعض، هذه الساعة أبغى أتدرب عليها زيادة. يعني الآن أنا عارف الخطوط بس كذا، لكن يعني يعتبر إنه ملحم. أحوال الحار يعتبر إنه ملحم يعني. مشي حالك، لسه على الشغل ما زال قيد التطوير. والله أعلم إنه ممكن مو راضي يضبط معاي، لأنه مثلا الفرق حق المساحة كبيرة. يعني شوف كيف، فنفس اللي كان هنا تقريبا هنا تقريبا على أكبر، فممكن هذا هو السبب. فما أدري يعني، اللي عنده خبرة في اللحام لا تبخل علينا تكتب في التعليقات. كذا راح نوقف لحام لليوم، وراح أسولف لكم الحين عاد اللي خلاص ما بيكمل لا يكمل. لكن الموضوع يخص التيربو وليش أنا قاعد أتعلم اللحام. يعني هذا السؤالين قاعد يتكرر بكثير، وأنا دائما أجاوب عليها في سناب، لكن المشكلة يعني مو الكل يتابعني في سناب، فراح أجاوبها هنا. ويليت يعني تكون مركز إنك حاب تفهم في الموضوع. طيب يا يزيد، انت ليش قاعد تتعلم لحام؟ وش السبب؟ زي ما قلت لكم راح نبدا نفصل اشياء كثيره، خاصه في مشروع التيربو. انا بتعلم اللحام قبل مشروع التيربو، لانه ممكن احتمال كبير اني احتاج التلحيم، واني اولف بعض المواصير البسيطه، يعني ما هي الشغل الصعب. فلازم اتعلم اللحام، لانه شغله صراحه كل شويه اروح محل اقول له لحم لي، ياخذ مني 50 60 على شيء يعني بسيط جدا. فليش انا ما اتعلم لحام واسوي بنفسي؟ وغير كذا السيارة راح تكون مشروع في البيت، فشغلة قطعة مثلا بروح ألحمها وأوديها للورشة حقت اللحام، يلحم لي إياها، ياخذ مني مبلغ، أرجعها البيت. أسويها في البيت أفضل وأريح بكثير وأرخص. يعني الهدف الأول زي ما قلت اللي هو التيربو، خلاص إني أبدأ أفصل أشياء كثيرة. حتى لو كانت التيربو غرفة فلتر، ممكن نلحم شكمان، نولف أشياء كثيرة. فبحاول ألغي اعتماديتي على الورش تماما. عندنا طيب السؤال الثاني، يزيد أنت متى بتركب التيربو؟ التيربو يا شباب أنا متحمس عليه أكثر منكم والله. لكن تركيبه يعني البعض يحسب زط خلاص وركب. لا، ما هو فلتر رياضي يا حبيب. أنا عندي صيانات للسيارة لازم أخلصها، عندي قطع يعني زي قاعدة الراديتر عندي تعبانة، فما ينفع أركب قاعدة تيربو وقاعدة راديتر تعبانة، فلاقي فجأة أنا ماشي 160 الراديتر طايح في الأرض. ما ينفع. أبى أضبط كل هذه الأمور، أجهزها كلها، أجهز كل القطع ثم أبدأ أشتغل. لأني يا شباب ما ودي مثلا أوقف السيارة، تمام، هي السيارة هنا، ما ودي مثلا أوقفها قدام باب البيت وأنتظر قطع 3 4 5 شهور وكل يوم أشتغل عليها حبة حبة. أنا باخذ القطع وبشتغل عليها إن شاء الله الوقت المتوقع، إجازة الصيفية، إني أبدأ أشتغل عليها. وعاد إن شاء الله ما نطول مرة فيها. لكن ما أحب أنا من النوع اللي مثلا أشتري قطعة ثم أن يدي تنقص لي قطعة وتوقف على الشغل. ما أحب زي كذا. أنا بشتغل مرة واحدة كل شيء كذا، خلص إن شاء الله في أسبوعين 3 ويكون أنا مشغل السيارة. خاصة الوقفة الطويلة للسيارة ما هي كويسة. وغير كذا السيارة تستخدم إلى الآن، فكذا راح نقول يعني ما ينفع إني أوقفها على الفاضي. فالمقصد كله يا شباب في موضوع القطع، موضوع توفر المعدات كلها أشياء بسيطة. ممكن اللي أحتاجه بس مفتاح مقاس 10، لكن قطع هيدرز باقي لي أشياء كثيرة. اللي فاهم في التيربو بيعرف أنا إيش ناقص لي. عندي ليات الزيت طلعت أكثر، فراح أحتاج أخذ شيء أطول. عندي بخاخات رياضية، طرمبة بنزين رياضية. ممكن أنا أحاول إني أبرمج، فممكن أشتري برامج البرمجة. فمو أكيد يعني إني أبرمج أنا أو لا، لكن نقول يعني في أشياء مرة كثير لازم أسويها وبس.
خلاص كذا خلصنا، معليش إذا طولت عليكم. لكن كل هذه الأغراض، القناع والقفازات، كلها راح تحصلوها روابطها في صندوق الوصف. تمام. وماكينة اللحام واكسسواراتها هذه راح تحصلوها يا في ساكو او في مركز جدة اللي في طريق المطار مقابل محطة البرج. قولوا له من طرف جديد ان شاء الله يضبطكم. وممكن تكلفة الاشياء هذه حقت ماكينة اللحام 500-600 ريال، وتقريبا هذه تعتبر من المكاين او انواع المكاين الرخيصة. في مكاين الميج والتيج هذه كلها تكاليفها جدا عالية وتحتاج غاز يعني، فما ودي احط غاز في البيت شغلة، خاصة انه ما عندي جراج، فهذه اريح اشوفها وافضل. ما عليكم، هذا يعتبر مقطع سريع مبدئيا كذا بس، وان شاء الله بعدين راح نلحم هذه ونلحم كبوت المازدا، وحاول نفصل غرفة فلتر رياضية ان شاء الله. دعواتكم بس.